السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هرسم معاكم رسمة اليونيكورن دي. الرسمة دي بتبقى حلوة قوي قوي للأطفال الصغيرين، دايما بيحبوا اليونيكورن. فقلت فرصة اوريكم الالوان اللي انا هحطها دي، الوان زي ما انتوا شايفين اللي انا حطها لكم دي. الالوان دي هوريكم ازاي في الفيديو ده ان احنا نحطها كلها مع بعضها، بحيث ان هي تكون متدرجة بشكل حلو وشكلها كويس ويكون لونها زاهي. هقول لكم اول حاجة ان انا عملتها، استخدمت الباستل الابيض ده عشان ارسم الرسمة بتاعتي. لو انتوا حابين ترسموا، انا كنت وريتكم في الفيديو اللي فات، لو انتوا حابين مثلا ترسموا الرسمة في ورقة خارجية وبعدين تحطوها بالكربون الابيض على الحاجة اللي احنا هنرسم عليها، او مثلا على حاجة جينز او مثلا على حاجة قماشتها غامقة، يبقى هنحتاج الكربون الابيض. انا هنا استخدمت زي ما قلت لكم الوان الباستل دي. لو حد حابب يرسم على طول ده مفهوش مشكلة، بيرسم كويس. وكمان لو غلطتوا او حاجة سهل ان هي تروح في الغسيل، او تداروها بالالوان بتاعتكم اللي هي الوان القماش، او مثلا الوان الاكريليك لو انتوا هتستخدموا الوان اكريليك. فمفهوش يعني مشكلة لو انتوا غلطتوا. تعالوا بقى اوريكم اول خطوة. انا كنت عاملة اول خطوة في جاكت تاني. انا هحط زي ما قلت لكم برضو في الفيديو اللي فات، اول حاجة بنحتاجها ان احنا نحط البيز او الاساس الابيض، نبتدي نلون على طول واللون يبقى زاهي معانا وواضح، ما نحتاجش نحط كذا طبقة من اللون. فزي ما انتوا شايفين كده انا حاطة طبقة من الابيض وهبتدي الون على طول. تعالوا بقى نبتدي نلون.
شكل الرسمة بعد ما خلصتها. يا رب اكون قدرت افيدكم ويكون الفيديو عجبكم. هستنى تعليقاتكم واسئلتكم، وما تنسوش تقولوا لي رايكم في الرسمه. ولو حابين الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، ولو حابين تتابعوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب.